Double touch تقدر. يا ساتر. موقع oha.com لبيع وشراء اغراض Rocket League، تبون مشتريات، تبون سيارات، تبون اي شيء متخصص في Rocket League راح تلقونه في الموقع. لا تنسون كود الخصم VSL راح يخصم لكم 6%، وكل طرق الدفع متوفرة، الرابط في ال description. السلام عليكم، اليوم جبت لكم مقطع جديد. اليوم جايب لكم مقطع Rocket League طريق للقمه، الحلقة الثانية. Okay، باذن الله بنروح لل Super Sonic معكم. اول شيء Champion، Grand Champion، Super Sonic. فلو وصلنا Grand Champion اعتبره انجاز كبير، لكن اليوم ما راح نكون لحالنا، راح يكون معنا سوم، فقناته في ال description. وقبل ما يبدا المقطع لا تنسون زر ال like واشتركوا بالقناة اذا كنتم مشتركين. وادري ان القناة في الفترة الاخيرة ما فيها تنزيل كثير، لكن اعتذر، يعني ضغوطات الحياة وزي كذا، والله منشغل صراحة، يعني ما اقدر اقول لكم ان ما عندي شيء، لا عندي شيء. ان شاء الله باذن الله الايام الجاية فيها تنزيل يومي باذن الله اذا اقدر. الجدول كل يوم مقطع ما عدا يوم الجمعة ما في مقطع. كل الايام اللي فيها مقطع الساعة 9 في الليل المقطع جاهز باذن الله، او احتمال انه يكون 8:45 شيء زي كذا، من 8 الى 10 الليل المقطع جاهز. اللي يحبون يفعلون زر التنبيهات يلحقون على اول like زي كذا، هذا وقتكم. لا تنسون كود item shop VSL. الله يسعدكم جميعا. الاغلب نساه، بس استمتعوا بالمقطع. الله يعطيك العافية. يقول لك شاعر ضبط كفك، الله يعطيك العافية. وش فيه؟ وش فيك الكف؟ حطه فيني. انا اوريك شلون تلعب امزح. هذا مرة فهمت؟ تيو تيو مرة بتفلت ورا. خيو خيو خليك تيو تيو. ديك ولا لا؟ رجال ما قدرت. الله لا يوفق ابليس. خلاص تدعي يا اخي. ابليس ابليس وش فيك؟ روح يا رجال. ما استوى ما استوى ما استوى. قريت ما استوى كم؟ 120 112 ولا كم؟ اما جول كملها. ثاني حلو اعطاك اياها بس. والله يا سوما يعني انا اسف بس لازم اسوي كذا. قصيت عمري قصيت عمري ما ادري كيف استوعبت. ايش فيك؟ شيء ما ادري. منخرش تجي والله منخرش. كأنك فار هايج والله كذا. اعطيه مين يسار. اوف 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 خشت. ما عليك ما عليك. روح يا رجال. مستوى مستوى بس. عيني الجهة الثانية. لا تمشيها. اوف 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 يا ceiling. اوف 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 اوف. Okay حلوة. كمل. Don't worry يا عيني. والله جت جامدة والله. السلام عليكم. شلون؟ سو والله يا سوم ودي اجلدك. السلام عليكم. حماس. السلام. كيف تخرب عليه؟ السلام عليكم يا رجال. ابى شكله. مع السلامة. شوف انا اسف. خليتك كنت بكملها. نازله تحت مرة ترى، نازله تحت عندي. شوف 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 شو وضعي انا. شوف control كيف. مو اليوم. عندك شنو؟ عشان. What؟ ايش قاعد يصير؟ ال block هذا ما توقعت. شنو؟ Four. Nice one. ايوه ما انفجر الحظ. حلو. ثاني. الله عليك. ام القهر. روح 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 روح. خلص ال boost خلص ال boost. لا ما انتبهت له. GG. حلو. نعم يا عيني. سلم جولف سلم والله جولف. والله انك ال boost كان معي 100 صار 15. تقول لي والله قولك ايش فيه؟ شوف. السلام عليكم. غيرت سيارة ها؟ لا اتوقع. ودك تفزع طال عمرك. انا انتظر الطقة هذه. ثاني. Okay بعيدة. خذ لك دراما بلاي ستيشن. سلام. اشوف. والله ثبت امها. شوف كيف. ما ادري شلون بلكت انت. والله ما ادري شلون. شوف. Okay. كمل. خذ boost ات عليهم. دو ثاني. Let's go. انا لا بوليس. لازم مقطعي مقطعي. لا لا والله معليش ما كان قصدي. ما في boost. فجرني خاين شرير. نص ها قول. ايوه يقطع امها. ايوه تكفى. لا don't worry don't worry don't worry. خلاص okay روح روح. ما ابغى يا اخي cute يا اخي هم. ايوه حلوة. غصبا عنك. حلو. لا ما معي boost. Okay عندي. نص. Okay بكمل عليك. قلت لي نص. انا ما سويت شيء، انا داري انه هو حمار. يا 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 ساتر. يقطع ام القهر. بس مرة ضعيفة. عندك؟ تنزل على طول، بتنزل على طول. ها؟ لا لا ما راح تنزل على طول هذا. جول. ما رجع. جول جول جول. لا مو جول. اوف يا ساتر ما معي boost والله. ارجع اسكح اسكح. جيك boost. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. ضبط يعني. رجعتك؟ لين رجلك. انا مرة بعيد ترى بس جامدة. الله يسلمك. جاتك سلم جاتك. يلا القوم. كيف ال pass؟ والله pass أليم. يلا تبي ثاني؟ تحمس ابو. خش خش ثاني. الله عليك. دورك عاد. لا هذه حقت ال power لك يعني. ثاني bro تكفى. خذ ال boost ولا؟ خلك ارجع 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 ارجع. برا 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 خطر. وين برا؟ برا خطر. برا خطر. الحق ابي فجر بس. وصاخه. السلام عليكم. انا ما دخلت. وقفه حقتك ما ادري ايش تبي. وش الوقفة حقتي؟ واقف قدام مرمى يعني وين اروح؟ ما ادري بس توقف. يعني من السيني قوية في الارض بطيئه صايرة. يعني يا عيني. يعني في اقوى من كذا. حلوة. السلام عليكم. اوه السلام عليكم. السلام. يوه حلو حلو. سلام. الله عليك. بس. حلوة. صد. هذا ايش فيه؟ كانت عارضة جو ولا هو كملها؟ لا عارضة جو. كيف شلون ما شفتها؟ السلام. مستوى. مستوى.